أطلقت قوات النظام قذائف الهاون على أحياء المدينة. الآن ينضم إلينا الناطق الإعلامي في ريف دمشق عمر حمزة. مرحبا بك سيد عمر معنا. ماذا يجري الآن في ريف دمشق؟ والآن الأنباء تفيد عن حملة أمنية وعسكرية شرسة على دير العصافير في ريف دمشق. نعم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا هناك قصف بالهاون الآن على بلدة دير العصافير من إدارة الدفاع الجوي، يعني منذ الصباح الباكر كان هناك قصف. القصف مستمر للآن مع حملة اقتحام تترافق مع أصوات انفجارات لبلدة دير العصافير. أيضا مدينة قطنة هناك أصوات انفجارات